ساند. أريد أخرج من هذه القوقعة، لا مزيد من كل تلك الآلام التي تسري مع الوريد، وأريد خروجا فيني لا عودة من جديد. تحملت تمنيت الرياح تأخذني لبعيد، لا مانع بأن تجرفني لقاع المحيط. أشعر بأن الذكرى خالدة بالتجديد، كيف لي العيش وسط كل هذا الثقيل؟ أمالي شيء ما يبعدني عن التأمين بماضي السيء، أشعر بأني في الحضيض ولا أستطيع السير للأمام كما أريد. أنا كنت ماذا؟ كنت فقط أحتاج للدفء من جديد. كما شعرت بالحنان في أول لحظة أتيت، وكنت في أحضان أمي برجوعنا للبيت. أما الآن أغوص في ظلمات الليل، أسير في خطى التشرد وهذا وصف قليل. أحتاج إلى صديق يشفيني، كن بجانبي يحميني حتى أعود من جديد بأقوى من حديد. أحتاج إلى صديق يشفيني، كن بجانبي يحميني حتى أعود من جديد بأقوى من حديد. أحلامي وأحلامي تبخر مع الأيام، ما تبقى معي شيء سوى الظلام. الحالك وتبقت مع الآلام، من المسؤول عني؟ من الظلام؟ لأن الكلام هو أسوأ من الحطام، عندما تجرح بكلمة فمن المداوي؟ ستكون أسوأ عليك تداوي بأسن تكاوي، لسوء تناوي وأن تعاني وأسن تعادي وأن تنادي. لديك الأماني الكل أناني، صم الأذاني اليوم فاني ونحن نعاني. إلى متى سنكتم عن الظلم وأين مكاني؟ حفر قبري قبل مماتي أن نستعاني، إلا فتهاني الآن زماني لثبت مكاني. ولا شيء يأتي هكذا بالمجان، أبقى ثابت حتى يأتي زماني والقي ألحاني لتحيا الأماني في هذا الزمان.